السلام عليكم مشتركاتي زهرة الوفيات، وش حوالكم، وش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بالصحه والعافيه. نرحب ايضا بكامل المشتركات الجدد معنا. بالطبع اذا عجبكم الفيديو تاع اليوم والمشروع تاع اليوم ما تنسوش تكثروا لي لايك، التعليقات الايجابيه والبارطاج. واليوم فكره جديده، مشروع اللي راه عامل ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي خاصه في الانستغرام، السله متعدده الاستعمالات. اليوم راح نخدموها بقماش تاع اليدغا كما راكم تشوفوا امامكم، وبالسكاي البنات فقط بالبقايا اللي عندكم. شوفوا معايا انا هذا سكاي شريته هذه المره التاليه، خرج هذه المره التاليه في هذه الزخرفه الشابه بزاف. هذه الزخرفه في كامل الالوان، شيتو 37,000 المتر. راح تشوفوا معايا نخدموا به مستقبلا عده اشياء. اذا عندي هنا مربعات من القماش، راح نوري لكم كيفاش راح نستخدموه. هنا لازم نستخدموا التبطين في القماش تاع ليدغا. انا هنا عندي البولي بوند او قماش القفريت. اللي ما عندهاش تستخدم لافيزلين من الخشينه البنات بهذه الطريقه، يعني من الخشينه هذه. يعني تقلبوا القماش تاعكم وتقصوا مربع على حسب القماش ايضا، والجهه اللي تبرق تحطوها مباشره على القماش، وبالمكوات فقط تلصقوها ونخدموا بها. انا راح نستخدم هذا البولي بوند. شوفوا معايا، نحط البولي بوند هذا في الاسفل، ونحط القماش تاعي الوجه على الوجه تاع القماش بهذه الطريقه من الفوق. ونجيبوا اي صحن دائري عندكم يعني على حسب القطر اللي باغينه، ونعلم بالقلم الجاف بهذه الطريقه، ونقص البنات الدائره تاعنا. راح نعطيكم اكيد القطر تاعها شحال. بهذه الطريقه بعد ما قصينا نحكموا كامل بالمساسيك. هنايا القطر تاعها فيه 19 سنتيم البنات الدائره تاعنا، ونخيط التور كامل، نخلي فقط حوالي 5 سنتيم باش نقلبوا منها البنات. خيط التور دائري على بعد نصف سنتيم البنات. بهذه الطريقه نجيبوا ايضا القطعه الثانيه اللي راهي اكبر من القطعه الاولى، يعني هذه بالسكاي. نجيبوا ايضا صحن دائري ونحطوا يعني الوجه على الوجه تاع السكاي على الوجه تاع القماش، ونديروا بالقلم الجاف دائره بالصحن تاعنا هكذا. نحكم بالدبابيس ونقص الدائره تاعنا بهذا الشكل. القطر تاعها فيها 23 سنتيم البنات. نخيط ايضا كما راكم تشوفوا على بعد نصف سنتيم، خلي قطعه 5 سنتيم قد ما نقلبوا. بهذه الطريقه راح نخيطوا البنات كامل تور دائري بهذا الشكل، ونخلي فقط جزء صغير اللي نقلبوا منه بهذه الطريقه البنات. بعد ما تخيطوا البنات عملوا فتحات صغيره بالمقص تور كامل دائري بلا ما توصلوا للخياطه تاعكم البنات. كتروا الفتحات هادو تاع المقص، كتروا بزاف هنا في الشكل الدائري باش ما تبقاش يعني خياطه مكمشه كي تقلبوا البنات بهذه الطريقه. بعدها راح نقلبها. قبل ما نقلبها راح نجيبوا ايضا تاع سكاي البنات ونخيطوها ايضا تاع سكاي والقماش كما شفتوا الوجه على الوجه، ونخيطوا على بعد نصف سنتيم. خلوا فقط فتحه صغيره حوالي 5 سنتيم اللي نقلبوا منها ايضا. راح نخيطهم مع بعض ونقلبهم مع بعض البنات. نعمل ايضا هذه فيها شقوق صغيره كما عملنا في تاع القماش، لانه هنا سكاي يعني خشين، يعني ما تسحقوش انكم تعملوا تبطين يعني في الوسط، ولانه قماش تاع ليدغا يعني ماهوش خشين بزاف. نسحقوا نديروا كما قشتوا قماش تاع البولي بوند هذاك او لافيزلين تاعكم الخشينه البنات كما تبغوا. بهذه الطريقه نقلبوا الان البنات بهذا الشكل بالمقص، يعني كامل نخرجوا هذوك الحواف، يعني نخرجوهم كامل بالمكوات. فوتوا عليها بالمكوات وراح نغلقوا هذاك الشق الصغير، ونفوتوا بالخياطه تور كامل دائري على بعد 2 ملم البنات، شكل دائري بهذه الطريقه كما راهي امامكم. ونفس الطريقه راح نعملها في القطعه تاع سكاي البنات. بعد ما نقلبها راح نغلق هذاك الشق ونفوت عليها بالخياطه تور دائري على بعد 2 ملم. ايضا راح نفوت عليها المكوات بعد ما نخيطها ايضا بهذه الطريقه نقلبوها. بهذا الشكل نفوتوا عليها بالخياطه البنات، نغلقوا الشق ونفوتوا الخياطه تور دائري كما تاع القماش. بهذه الطريقه نتحصلوا على هذا الشكل بعد ما فوتنا عليهم المكوات. نتنوا بهذه الطريقه الدائره تاعنا ونعلموها بالدبابيس بهذه الطريقه. نعلموا المنتصف من نعاودوا نقلبوا ايضا
ونعلموا المنتصف ايضا اليمين واليمين، ونعاودوا نقلبوا ايضا نقسموا يعني الدائره تاعنا على 8 اقسام البنات بهذا الشكل. كلشي راه امامكم في الصوره البنات. نعاودوا نقلبوا يعني الدبابيس هي اللي راح تعلم منا بهذه الطريقه، يعني نعلموا نقسموها على 8 اجزاء. ندي 4 سنتيم على 1 سنتيم، نعمل خياطه بهذه الطريقه يعني زاويه. كامل الاجزاء اللي علمتهم راح نعمل فيهم بهذه الطريقه، نفس الطريقه. القماش الجزء عفوا تاع القماش هذا يعني الشكل تاع القماش بهذه الطريقه البنات كما راكم تشوفوا. ندي 1 سنتيم، دائما المتره تبقى معكم 1 سنتيم 4 سنتيم. تعلموا فقط نقطه بالقلم الجاف وتخيطوا بهذه الطريقه حتى تكملوا كامل الاجزاء الثمانيه البنات بهذا الشكل. نعاودوا نحكموا بهذه الطريقه، دائما حكموا المسطره تاعكم وعلموا يعني المتر تاعكم وعلموا بهذه الطريقه. نعاودوا نقلبوا يعني في الوسط، نحكموا الجزء مع الجزء ونعلموا حتى نكمل كامل السله تاعنا. كما راكم تشوفوا يعني هي متعدده الاستعمال، تقدروا تخدموها يعني تعملوها في المطبخ، تعملوها في تعملوا فيها اكسسوارات تاعكم، تعملوها في الصالون، يعني تعملوا فيها اي حاجه. وبالطبع انتم تقدروا تخدموا يعني سيري. هنا نخدموا لازم سيري 3 يعني وحده في وسط وحده في وسط وحده، تخدموا يعني اكبر من هذه. انا خدمت هذه يعني الكبر تاعها ماهيش كبيره بزاف، انتم تقدروا تخدموا وحده كبيره اكثر من هذه، والسيري تاعكم يكون وحده اكبر من وحده. على كل حال بهذه الطريقه البنات راح نكملوا كامل. تقدروا تخدموها كمشروع قبل الشهر الكريم، يعني تحتاجوها في المطبخ كما قلت لكم في كامل البيت. اما سعر البيع يبقى يعني يختلف على حسب السير تاعكم، الا كان كبير ولا صغير. يعني الا كانوا من الصغار يعني وحده في وسط وحده في وسط وحده يعني اصغر يعني الكبيره تاعها كما هذه اللي خدمتها انا مثلا بين 20 و 25. الا كانت يعني اكبر من هذه بين 30 35 يعني للسيريه يعني. وانتم على حسب يعني خدمتكم وعلى حسب المنطقه تاعكم وعلى حسب السعر تاع السلعه تاعكم البنات. بالطبع هذا هو السله تاعنا. شوف كي خرجت قمه في روعه. تقدروا تقلبوها وتخدموا يعني الشكل الثاني بها فقط. يعني شوفوا هذا الشكل الاول راح نقلبها ونوريكم الشكل الثاني تاعها كيفاش يكون بهذه الطريقه، تكون على شكل ورده. شوفوا معايا البنات يعني تقلبوها يعني عندها وجهين بهذه الطريقه البنات. هذا الوجه الثاني تاعها، وللزوج يجوا شابين البنات، الوجه الاول والوجه الثاني. كما قلت لكم ان شاء الله تكون الفكره تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، طبقوها ان شاء الله وتنجحوا فيها. بالطبع اذا عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنساوش دائما تكتبوا لي لايك، التعليقات الايجابيه والبارطاج البنات. ما تنساوش تتابعوني على انستغرام، خليكم الرابط اسفل في صندوق الوصف. اخيرا نقول لكم اذا استفدتوا ولو بشيء بسيط جدا جدا اكيد ما تبخلوش عليا بدعواتكم. نقول لكم الى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله. الى اللقاء.